اسمع، انت دخلت شوية تليفونات، كاش تليفون جديد؟ راك تسقسيني هكا شحال ماكش عايش معانا انت كاع. كوندور غير جديد، كاين Griffe T8 صحيح ويجيب حقه شغل بو نجاح. كاين واحدة اخرى T8 Plus حطها وتكل عليه، شغل موندي معناتها موسوس، لازم لك ال sécurité تاع T9 كيما مبوحي حاجة ما تجوز. عندك l'écran تاع T9 Plus تحكم بها العالم، شغل بن 70 كيفاش شي T9. وهذا كاع؟ في la gamme premium عندك L4، batterie تاعو كيما عطاه تتعيا ما تعيا، ولا L4 Pro double caméra، عالم واحد اخر، واحد la précision شغل ما عرفتش حي فيه كوفون. هواتف كوندور أحسن المواصفات ابتداء من 9200 دينار. مرحبا. الله يسلمك. التليفون تاع محرز، deux caméras، coup franc، précision، والو. دزاير في قلبنا والخضرة في دمنا.